قلب السلام عليكم. اليوم جايب لكم طريقة شلون نسوي جروبات عامة على الفايبر. حبايب قلب، انا ما راح انشر الرابط وانشر واقول لكم انتم تفعلون، لان لو يجي الله ما تقدرون تفعلونه. ايش احكي لكم اياه طق بطق. اللي يريد يفعل يجينا على الخاص، انا افعل له رقمه وبالخدمة اني. وهاي الطريقة باعوها. هسه انا هاي مفعل رقمي، سوي جروبات عادي، بس خلنا نسوي قدامكم جروب. هذا ابن القحبة خبصنا خبص. هيك شلون ما كان. ها تجي تخلي صورة شنو هاي؟ اي صورة تخليها. مياو. نخلي سيميج شلون ما كان. هنا الموقع موجود، هنا موقع جماعتين شلون ما كان، هنا البريد هم جيمايل شلون ما كان. هنا همتين بعد. نطي صح من فوق. هاي صار جروب هنا تعطي نشر. انا خادم لكم، اللي يريد جروبات او اشوفوا بعض الجروب شلون سويته. اللي يريد جروبات او يريد يفعل رقمه يجيني خاص، راح اخلي رقمي بالوصف ويتدلل. يلا حبايب قلبي، باي باي، بوساتي لكم.